$100 انا معرضك موسى حصل على $100 العرض عليك شو اسوي بيه؟ ها؟ تشتري بيها موبايل؟ والله ما خليك تشتري بيها ورولاي ان شاء الله. ويا حسون الحق الحق حمود عزاد جاب لنا صندوق ب 20 ورقه امشي خلينا نستلمه. صدق جاس منتظر خلينا نروح نجيبه. يلا مشيني ويا حسوني هذا صندوق امشي خلينا نطبقه. السلام عليكم شباب شلونكم شلونكم زينين؟ رجعنا لكم بحلقة جديدة وتحدي جديد يوم جبنا لكم طبعا شباب ايش فيكم تضحكون ايش فيكم؟ طبعا شباب انا مريت بزيارة حالتي كلش تعبانة وهذا المقطع ما راح اصور هم الولد جبت لهم صدق بالعشوائي وهم راح يفتحون يلا بلش يلا بلش مودي انا اول واحد انا اول واحد يلا محمد اسحب حسن وش طلع لك؟ ايبون هاي اول جائزة حسن انا على ايبون بالعافية عليك هاي عليك بالغرفة هاي على قبل الحمد لله بس والله عسول لا عجوز عسول يا الله بعد الشمس يلا عاد يلا بالشمس يلا موسى ثم عربوت ما انا عربوت العاد العاد يعني الحمد لله الله الله تعال جوجو تعال جوجو اسحب تمام يا عيال يلا اسحب اوه يلا جوجو عمودي عمودك انت اسحب يا الله يا الله تعال تبارك لي انت شنو أمي وارك لي أجي بس بالعلم يلا الله كشاشة يلا موسى الله سبحانه يا أبوتي يلا موسى الله يعاد يا رب شيء قوي هذا صور بيه مو؟ هذا كلش حلو صور بيه هذا اسنان اسمع طلع على موبايل 13 برو ماكس يلا ضمه ضمه لعب ببجي اه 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 ا
موسى حصل على 100 دولار. العافية عليك، ايش راح اسوي بيها؟ ها؟ راح اشتري بيها موبايل. راح تشتري بيها موبايل؟ راح اشتري بيها موبايل. والله؟ والله. وين ما خليني اكسب لور ولايك. ان شاء الله. خليني اكسب لور ولايك، وعارف وش قد ما ادري قلت له. العافية عليك هاي موسى. الله يحسن. يا رب. يا رب يا رب يا رب. طلعت يا ابو نادر بن ابو نادر. عسى ابو تركيا بهن. عسى. حلو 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 الله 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 شباب الله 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 وايباد انا محظوظ طلعت 13 وايباد انا طلعت 100 دولار يلا احسن من مركز يلا تعال شوف شوف هاي طلعت لي هاي وهاي وهاي جاي لي فيه من هاي مره